بعد ما وصل يعني دا يصيح جيراننا صايح من بعيد، عاد سمع صوت الطبة، طالع لاقي بنته ترفس هيك رقبتها تنهز. تعدد روايات مقتل الطفلة بنين دفع قناة العهد إلى كفالة حق الرد لكل الأطراف. سجاد ذو 14 عاما وهو خال الطفلة وشقيق المتهمة بقتل بنين أخذ يسرد للعهد مجريات الحادثة بشكل مغاير عما ظهرت عليه، كونه شاهدا على الواقعة، راويا في الوقت ذاته كيفية سحب الاعترافات. من صدق حلينا جابوا يا قواط ما شرب، جيت قالت له اختي، قالت له الله يساعدك، هو ما رد عليها، شايل قواط ودخل جوا. انا دخلت للحمام قاعد اسبح، سمعت لك صوت صريخ، قلت هذول جوز يشاقون، انا ما ادري. صيق ورا شويه واسمع لك صوت صاخ، صيق طلعت انا لابس شورت، لقيت هو هذا رجل اختي كاظ اختي ويطق بيها على راسي. بهالاثناء هو سوى ظل يطق بيها جاب السكينه قال لها هديها لا ادتك، هديها ماكو، اريد يهدها ماكو. النوب حسبالها النوب تريد يهدها، غادت توقع السكينه وين؟ بالبنيه الصغيره. صدق اختي عود غادت تعطيني اياها، صاحت عليها ما سمع، ما لحقت، واقع البنيه منها. قامت بالنظاره كتفوني واسمع صوت صريخ، اختي تصرخ، سمع طلعوا شنو جايبين كيبلات مال الكهرباء وناتلين اختي من رجليها. قلت لهم عوفوها تعالوا لي انا عذبوني. ماكو، اجى الشرطه قال شب واسكت، جابوا لنا بغرفه انا واختي وهو بحد. جابوني شفت اختي رجليها مرمى، شفت وجهها راجديات هاي احمر صاير، ايديها مزورقه من رجلها، راسها مع شلون مرم. طريقة سحب الاعترافات من المتهمة كما يروي ذووها دفعهم إلى مناشدة وزير الداخلية للتدخل العاجل في كشف ملابسات القضية. صار من ذاك الخميس، يعني اليوم لو 9 أيام لو 10 أيام، من ذاك الخميس وانت لحد الآن أنا أشوف هسه. حتى بنتي قال لي هذا الشرطة ترى بنتك من جبناها وعذبناها، أكو ولد قال لي لا تحكين رحمة الوالدة تصير علي بالباب. قال لي بنتك يعني كانها مثل حتى صايرة مو بحالتها الطبيعية، حسيت بها ترجف. تباينت الروايات بشأن جريمة مقتل الطفلة بنين، وتبقى الكلمة الأخيرة للقضاء، أما العهد فستواصل نهجها في عرض الحقيقة كما هي. من بغداد ضياء منعم، العهد.